شوفي على القامة ما احلاها بنايات. انت فيها القامة. الله. وبس يخلص العيد العالم بترجع للزعلانة، ما هيك؟ ايه ها. راسك بدي اكسره. استني لارتكك كم حتى احس حالي. عيونك عم قاتل انت عيونك. بنايات، الله يرزقنا شي بناية هيك. شو هالقامة مثل جسر الهامة هي؟ والله قامة وطول. ها؟ حكيني؟ لا طلعي لفوق. شوف شوفي شوفي على القامة ما احلاها بنايات. انت فيها القامة. الله الله يسامحك. ليه؟ حكيتك؟ الله يسامحك. حكيتك شي ليه؟ ليش عم تلطش؟ ليش عم تحاكيني؟ عم بطلع بحق البناية، شوفي على القامة ما احلاها، امتى الله بده يرزقنا هيك شي بناية طول بعرض؟ من الشكل والله. قاعد صح لك تلطش. ست طبق سبع بي ما بعرف شو. روح اتكلي على الله. ما حكيتك الك حجة. قليل الادب. قليل الادب؟ ايه قليل الادب، قليل ذوق. ايه بدك ذوق يعني؟ اعطيك ذوق. ولا انت اللي بدك ذوق. تيسر. ما حكيتك، الله يسامحك، ما حقول غير الله يسامحك. الله لا يسامحك. ايه فهمت خلص، الله لا يسامحك، نتيسر. قاطر اسبانيا طالعه من فوق عسل من تحت بصل. شوية هيك نحط تحت هيك. انت ما بتفهم بالحكي، ما بتفهم بالحكي، حاج تحكي. شبك شبك. حاج تحكي. بس شوفي انه هلا انا اتوجع، استني شوي. ايه. اخ وشي. لا هدي بالنا، هدي روقي روقي. شبك؟ شو هدي؟ عيب. شبك؟ ما حكيتك شيء. طيب انا ما قرشتك. قليل ذوق، قليل ادب، قليل ترباية. قليل ذوق، قليل ادب، قليل ترباية، غيره غيره. بدك ترباية من اول وجديد، بدك ترباية من لا اول لا وجديد. بس من بعد اذنك 1 سنتي please اذا سمحتي لهني. بدك ترباية من اول وجديد. طيب ماشي، مرحبا. ما ربوك انا بربيك. طب مرحبا، انا اسف، بعتذر بطلع باج. هلا وين بتنصرف هيك؟ اتكلي بطريقك. وين بتنصرف اسف؟ اتكلي مشان ما تفقس الكبسونه. ها ليكي بدك ترباية من اول وجديد. العيد مخلص وخلصنا عيد وخلصنا رمضان، لا تخليني بابا هلا راجع للزعرنه، انا بعدي السيارة بلا ما تنحس بيها الا شي بني ادم اذا دعست. هو بس يخلص العيد العالم بترجع للزعرنه، ما هيك؟ ايه ها. يا رمضان بالاحلى كله. يي وقت مسبحتي. روحي تيسر، روحي يا عمي، روحي الله يرضى عليك، ناقصني انا ولا؟ لا والله انا المناقصني ولا؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. على النهار. يسر بطريقتك. يسر يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. فوطة من البالة جايبته، من وين بدها تجيبه؟ يا حجة من البالة جابته؟ عم تحاكيني؟ لا اله الا الله. حي امي انزلي مشان الله. حاكيني؟ شيل التليفون. حكيت لك على عم بحكي على فكرة قلة ذوق هي. ما عم حاكيكي، ما عم حاكيكي إلك. لا عم تحاكيني. حاكيكي لإلك، ما عم حاكيكي. مين في بالشارع غيره وغيرك؟ والله ورجيني. طلع طلع فيي هون. ما فيش حد عايز اقول له كلام جميل. انت كثير مستفزة على فكرة. يرحم بيك جيبي لنا البوط من البالة هذا، بس مو مثل تبعيتها. لك شيل التليفون من ايدك عم حاكيك. التليفون اذا انكسر، التليفون اذا انكسر راسك بدي اكسره. تمام؟ اتكلي. راسك. اتكلي بطريقك، اتكلي ما عم ضحكك، يهر اسنانك هلا ها. يلا اتكلي ها. ناقصنا على شو بعدين شعراتها مزيتين امي، جيبي لها MMT، لا تجيبي لها بلسم بالبرتقوش. شو قلت؟ ها؟ طلع على شعراتك كيف مزيتي. لا اله الا الله، مين حكى على شعراتك؟ عم بحكي لها لامي على الشعرات لانه هي بتحكي لي المنظر، بتضرب فيها الشكل، انت بشعراتك. لا اله الا الله، يا مجدرة يا طباخ روحوا. هلا ان شاء الله بده يصير عي من على السطح من فوق لتحت. كثير مو شوي. رح بحكيكي كلمتين. لا كلمتين. تحكيني، لا كلمتين ابدا ابدا. ورد غطاهم. ما عم حكيكي. لك لا تحكيني. لك ما عم بقول لك شيء. ذوق كثير، لا تحاكيني ابدا ابدا. طب ما تحكيكي. لا تحكيني ابدا. ما بتحكيني ابدا. طب انا ما حكيتك على فكرة، لا انت لحد الان ما عم تستوعبي، هون في شيء بدماغك، في قطعة في قطعة جبنة يعني هون. يلا بلابل تيسري، اشتري على ردك وحياة اخر مرة بقول لك كلمتين ورد غطاهم. لا تطلع صوت، صوتك عم يزعجني كثير، لا تطلع صوت. ها تمام، لا تطلع صوت ابدا. رح امشي انا، اذا بسمع صوت مو نيالك. حاضر. صوت واصوات وبراغي ويلا وعلى الدكة ويلا. هلا طلع صوت عارف عم احكي معه. ليكي. شوفي. بلا صوت، ما بدي اسمع. بتعرف شو يعني اذا حطيت اغراضي انا؟ بتعرف شو يعني حطيت اغراضي؟ شو يعني؟ سحابي هيك. شو يعني؟ بنفضك كف بقلب لك وشك هيك هيك من تحت اهو. بتهوية. لا بقى تخليني ضوج بحياة ربك، اخر مرة بقول لك. لا تضوج علي، انا اللي بدي ضوج عليه. هلا انت معصبة؟ ايه معصبة وكثير كمان. استني لارتك لك كم ورقة حتى احس حالي. هدي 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 شوي. لا لانه احزني شو، انا عن جد انه خالص هي وما عاد احسن وخايف اكل اكله، فراح اقول لك شغله. هو رح تاكل قتله على فكرة. شلون؟ تاكل قتله دعوة ولا فا؟ مني كمان. لا كمان دعوة. حاجة احمد اطلع. لا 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 احمد ما تسيطرت، سيطرت، عزمت عزمت. احمد اطلع. شوفي شوفي احمد، شوفي احمد. احمد شو بدي باحمد انا؟ لك شوفي ما بدي اسمع صوتك، ما بدي اسمع. طب كاميرا كاميرا والله انا حرام بريء. شوفي كاميرا خفية. إيه بس ما بيصير هيك. ايه بيصير. لا ما بيصير. أغيد. طيب شوفي أغيد، شوفي شوفي أغيد وكاميرا وكاميرتين عيونك. يلا احزري شو رح اقول لك هلا. هلا انا عم بعمل معك كاميرا خفية، عم بمزح معك تمام؟ انا اسف بعتذر عن جد، انا ابدا ما هيك، ابدا مالي هيك، انا مالي ازعر ابدا تمام؟ عم بسلب عليكي، سلبناها عليكم ساكو، سلبت عليكي تمام؟ انا بعرض كاميرتي الخفية المقالب على الفيسبوك. تمام. في مجال نعرض الحلقة؟ لا ما في، ما في مشكلة. okay اكيد. ليش هيك يعني؟ لا ما في. طيب ما في مشكلة، تعملي لي bye لهون وبايتين لهون.